السلام عليكم ورحمة الله. اليوم درس اللغة الإنجليزية للصف الثالث متوسط. عندي كتاب النشاط، صفحة 10، unit 1، lesson 4، buying and selling، معناها الشراء والبيع، الشراء والبيع. طبعا هذني هاي الصفحة كلش مهمة ووزارية. match the words، اربط الكلمات، to make compound words، لكي تصنع مركبات، يعني كلمات مركبة. يلا عيني، هنا عندنا sweet ويا رقم 5، sweet shop يعني محل الحلويات. B، car ويا رقم 11، car park. car park معناها شو يسموها، نقول مكان، نقول لركن السيارة، مكان لركن السيارة أو مكان لصف السيارة. C، information، طبعا رقم 9، information desk، مكتب معلومات. D، disc ويا رقم 7، brakes، D يعني قرص البريكات. E، insect ويا رقم proof، هذا ال E ويا من نقول مضاد للحشرات ويا proof. insect حشرات و proof مضاد. F، air ويا من؟ ويا bag، air bag، air bag اكياس هوائيه. G، swimming، swimming pool، 10، حوض السباحة. H، video game، video games ألعاب الفيديو. I، sun ويا من؟ ويا roof، sun roof فتحة السقف. little ويا من؟ ويا رقم 6، little bin سلة القمامة. وهنا عندنا shop ويا رقم 4، shop assistant صاحب المحل أو صانع المحل نقول. هنا عندنا إعطاء السبب. What are they for؟ use so you can أو can't، يعني يقول لك استخدم الكان والكان. يلا عيني، airbags be safe in a crash. شو نقول؟ cars have airbags، يعني نقول السيارات تحتوي على أكياس هوائية. نخلي so you can be safe in a crash، يعني نقول cars have، بعدين ننزل هذه الكلمة الأولى، بعدين أكتب so you can، بعدين الكلمة اللي بين القوسين. B، Bluetooth connection، listen to music. أقول there is a Bluetooth connection، أقول so you can والمعطى بين قوسين، يعني يقول لك هناك ربط على الاتصالات، الاتصال عبر الانترنت. GPS، هذا ال GPS نظام تحديد المواقع. get lost، نقول it has a GPS so you can't. هذا ال GPS طبعا كلها نخليها so you can't، لكن فقط ال GPS so you can't وال tinted windows همات نخليها can't. فنقول so نعم so you can't get lost بين قوسين. زين، ال D، electric window، النافذة الهوائية، electric window. open the windows easily. there are electric windows so you can والمعطى بين قوسين. sunroof اللي هي هذا فتحة بالسقف، sunroof، نخلي there is sunroof so you can والمعطى بين قوسين نزله. tinted windows النافذة، هذا tinted windows، هذا المظلل، يعني الجام المظلل. so into the car easily، يقول لك هنالك there are tinted windows so you can't see، إنه يعني نقول لك أنت يعني قاعد بالمظلل، النافذة المظللة، ودا تشوف بسهولة. لا، أقول so you can't.